الخير عليكم لي دي زاد، ان شاء الله تكونوا كامل ملاح. معاكم شاهيناز. محي الدين. كوبل دي زاد ولا هي وهو. بون هدايا سي ان كونسيبت جديد انا حابين نديروه ان شاء الله في يوتيوب، ولا رانا نديروه جوستومون في اليوتيوب. هي وهو ولا كوبل دي زاد، مازال ما لقيناش فريمون يعني لو تيتر اللي نديروه نوتر كونسيبت. باسكو هي راهي تقول كوبل دي زاد وانا اللي نقول هو وهي، وجاب لي ربي نديروها يتنحاو كاع. توتافي. دونك كوبل دي زاد ولا هي وهو، نتوما قولوا لنا وشنو هي اللي قريبه عليكم هكا وحابين جوستومون نديروها دونك في هذا لو كونسيبت هدايا. واللي هو دونك لو كونسيبت واللي هو يحكي على لي كوبل الجيريان، مشاكل تاعهم، الحاجه المليحه الماشي مليحه، ولا اون جينيرال اون فادير لو كوتيديان الجيريان محيدين. مي حنا اون فا سو بازي بوكو بلوس على لو كوبل الجيريان. نو En fait, c'est des petits sujets modestes, سوبر donc سامبل. simples qu'on va traiter. Bref. Donc, soit c'est des sujets du quotidien ou là des sujets qu'on évite, soit عندهم علاقة مع des couples ou là, ولا لا مع لو pas forcément. كوتيديان الجيريان. فوالا دونك بداية ستكون سيئة على كل حال باش مازال ما لقيناش التيتر، دونك مي بون سي با غراف. دونك اون فا داكا فوار داكا. هما واش رايحين يختاروا، راهم يشوفوا في الفيديو فوالا تاعنا تاع اليوم. اي السوجي تاع اليوم سوجي حساس. حساس يضرب لا سوجي القلب حساس ولا مي القلب. السوجي تاع اليوم كاين فيه سي ان سوجي كي سوسيت ان بوليميك وكاين ناس بزاف لي ايفيتيو. فوالا انفا ماشي الناس ايفيتيوه مي بوكو بلوس الرجال اللي ايفيتيوه، باسكو النساء مساكن ماذا بهم لو كنهضروا على دي سوجي كوم سا ونفطنوا شويه جوستومون رجالهم بالمسؤوليه اللي لازم عليها هما يديروها. وعلى هذه انا محيدين انا genre bon j'ai posé une question sur Facebook في la page تاعي في le compte تاعي personnel تاع Facebook، وقلت est-ce que même انايا justement quand j'ai formulé la phrase قلت est-ce que زعما الرجال comme ils participent justement في les tâches ménagères alors qu'il fallait pas نكتب il participe، il fallait نكتب est-ce que رجالكم يقوموا بالواجب تاعهم في المنزل. فوالا دونك والاختلاف راح يكون هنا باسكو مرتي العزيزة تشوف فيها واجب داكور وانا نشوف فيها ماشي واجب. مرتي العزيزة انا انسان نعاون الزوجة تاعي في المنزل وهذا ما فيش عيب داكور. دونك مي c'est-à-dire هذا هو راح نكملوا به السوجي. جو بونس كو سي سا لونغل داتاك تاعي راح يكون من هذا الباب وانت كيف دونك مي جو بونس كو انا باغ اكزومبل اوني دي زاد اوني دي الجيريان اوني فوالا c'est-à-dire كي تولي واجب يقول لك ما نديرش. ينوض عندك هذاك التيغنان تقول لك ما نديرش. داكور tu vois كي نفهمها بلي مرتي حبت تلحق لي بلي واجب même si je fais les tâches ménagères bah تولي نو ما نديرش. داكور. انا وعلاه نقول واجب تو سامبلومون على خاطر المراه كيما هي الواجب عليها انها طيب وتخدم الزوج تاعها وتغسل وتدير و الرجل كيف من الواجب تاعو انه ماشي يساعد ولكن يدير الواجب تاعو ان انتيريور دو لا ميزون. لا فام هذه مسكينه ما عندهاش ما باليش انايا 4 ريصان ولا 20 يدين ولا سي اون فام genre تتعب تعيا surtout actuellement la femme algérienne راهي تخدم. Oui. n'est pas comme avant. Oui, je Donc, suis d'accord de nos jours صح la femme مودرن يتخدم هكذا بكري جينيرالمون بكري باسكو من هذا الباب ديجا بو كومونسي حنقولوا بلي رانا في تطور لانه بكري ما كانش عندنا هاد لا كولتور بكري عند ادير نو زونسيتر ولا غيرنا ماشي ما كانش عندنا ما كانتش كاينه باسكو ماشي فوالا ما المراه كانت كانت باردون سمحي لي ياك هذا كوردون كلامك رواق. ياك اسمو بكري ما كانتش عندنا بكري كانت الخيمه الكبيره دونك كانت الانسان كيتزوج يعيش مع سي بارون تو كانت دار كبيره كانوا العمات دونك كانت المعاونه كانت المراه يعاونوها تو كانوا بزاف النساء في الدار يتعاونوا. نو شي با دو داكور. اون داكور تو ني با داكور ما كاش مشكل. دو بكري كانت المراه جينيرالمون في الدار داكور. دونك هنا وين بدات بون صافي دي زاني كوميم وين بدات المراه تخرج وتخدم
Donc c'est pour ça بكري ما كانتش كاينه هاد لا كولتور اي ميم سي يافي بكري كاين رجال مام كانوا يخدموا ايتو مي كانت عندهم هاد النزعه هادو باش يعاونوا ايتو. دونك سي بور سا كو سا في با بارتي دو نوت كولتور وعلى بها. انا واحد من الناس ما كبرتش عليها، انا ما شفتش بابا يعاون يما. Je suis d'accord. Mahide, ça fait pas partie de notre culture. Je suis tout à fait d'accord avec toi parce que أنايا نسبب نرجع للسبة الأولى والسبة pour moi الأخيرة للمرأة، على خاطر tout simplement المرأة يعني surtout la maman quand je dis المرأة هي la maman parce que la maman لو كانت هي بحد ذاتها تعلم وليدها من كان صغير باغ اكزومبل يرفد الفراش تاعو، يخمم الفراش تاعو، يعاونها بارفوا في لا فيسيل، elle fait un peu la vaisselle. il fait un peu la vaisselle, je sais pas يقشر لها الخضره. هادشي انا pour moi ماشي عيب، au contraire ça c'est pour moi c'est une chose vraiment bien. Plus tard انا متفاهمين. مي اسكو تلقاي une maman d'accord تعلم وليدها تعطي له هاد ليدوكاسيون هذه تعطيها له باش هو يعاون مرته. سي ديجا طابو عند النساء. لا هذه كاين دي مامون اللي ما يدخلهاش في عقلها باللي نو اون دي مامون سي مرا ما تدخلهاش في عقلها باللي وليدها يعاون مرته في داكور او كونترير. ديجا هذه العقليات هذه قبل ما يروح تخمم عليه بلو تار يتزوج، تخمم على وليدها ديجا يكون مسؤول. يا خويا يغسل قشراته، ينحي على باليش سروالو ماشي يخليه صون بيجاما كيما يخليه يعاود يلقاه ولا هي ما عاودش يلقاه مسكينه تاع ولا مرتو. نوجه تحياتنا لخويا مصطفى. انا تفكرتو مصطفى غادي نبلطك يا صاحبي. هيا وكاع خاوتنا وكاع راهم يشوفونا اللي يخلو بيان سور اللي عندهم هاد العادات تشير ادروات سروال اغوش اكسيتيرا. دونك قلت لا مامون bien sûr انا je suis d'accord avec toi بلي بكري صح يابي با هاد لا كولتور هاديه باسكو تو سامبلومون لا فام الجيريان ما كانتش تخدم. المراه كانت شغل الخدمه تاعها سيتي على لانتيريور دو لا ميزون، دونك هي دير الشغل تاع الدار، هي دير تربي ولادها، والراجل راهو بوكو بليس على الاكستيريور. وي على الاكستيريور دونك هو اللي يجيب اللقمه تاع العيش. اوني داكور مي انايا نسبب توجور الام اللي ما علمتش جوستومون وليدها كيفاش شغل يعاونها في لي تاش ميناجير. السنه الام والام ثاني حنايا ثاني كاينه حاجه محيدين اتون حنايا سي كو الراجل دايما نحطوه في المرتبه عاليه والمراه لتحتها. جو سوي ديزولي، الراجل هو اللي لازم ياكل، لا عيب الراجل هو اللي لازم ياكل الاول، الراجل لا لازم تجيبي له اللقمه حتى لفمو، الراجل لازم تغسلي له رجليه وهكا. سي بور سا لي زون بري هاد لابيتود. وي هذه ثقافه كاينه في بعض العائلات مي بون سا سي نو في لا بلوبار تاع العائلات. لا بلوبار محيدين لا بلوبار كونيسونس ديك دو كوز با وي في لا بلوبار تاع العائلات. مي moi je pense que oui c'est une bonne idée et c'est bien. حاجه مليحه لو كان الام صديق تعطي لوليدها هاد الثقافه هذه تاع ترسخ يعاونها يغسل الماعين يجفف يدير صوالح هكذا. جوستومون انا ما بالمير كو جو سالو مي رسخت فيك هادشي محيدين. بون سي بون ما نبرتخوش كاع الدنيا. مي نو مي باسكو سي فري. وي سي فري انا كبرت كيما هاك، انا كبرت وعلاه دوك انت راك تقولي هكا صافي غريب. نو ماشي ما قلت لي ما نبرتخوش ما انت ما نحكيوش ما نقولوش واش كاين. انا كبرت كيما هاك، كبرت نعاون في الدار tu vois نغسل الماعين نسيا كذا، ندير العفايس هادوما، نغسل حوايجي وكاع. هذه عفسه هذه كبرت بها tu vois كبرت بها ودروك ما عنديش مشكل فيها. صديق ماهيش تبان لي نفاخذو باش نديرها وكاع، باسكو كاين رجال يبغوا يعاونوا تجيهم ثقيله تجيهم عيب نو خلينا من عيب تجيهم ثقيله. وكاين اللي ما يعرفش، كاين اللي ما يعرفش تعطيه كوزينه تقول لها تغسل لي جوج طباسه غادي يردها لك بيسين. صح سي فري تقول له روح زيد لي الشغل. كيما وحده جوستومون ان كومونتير قالت لي انا راجلي جي يعاوني يزيد لي الشغل. كاين اللي ما يعرفش، كاين اللي لا غالب. مي سي فري جو سي كو سي فري مي يا ليت مي كاين دي مامون اللي مساكن حاصلين في التربيه صديق لي باس كو تروح دوكاز في ميزيك تبان لها تعاون تعطي لولدها هاد
هاد هاد لاطاش الثقافه هاديه مي سي بيان. انا واحد من الناس كبرت كيما هاك نعاون مع ميغ ايتو في كلش كدا سي بيان. لقيتها كي كبرت لقيتها سي بوغ سا بوتيت ما عنديش المشكل هذايا. مي ابخي سي اون كيسيون دو ما تعرفش تتعلم سي اون كيسيون بوتيت دو فوالا il faut je sais pas c'est une culture c'est une conviction. مي سارتان كاين اللي داخل في بعض المتاعات. كاين ناس انا نعرفهم كي تقصر معاه بوكو ونادي بالنقطه هذه نعاودو نقولوا لها داكور سارتان زوم حيدين نقصتيني وقعتيني تهدر بزاف اصاحبي تهدر بزاف اصاحبي خلي شويه المجال حاول خلي لي شويه المجال نحاول كاع l'idée تاعي اللي كنت حابه نقولها c'était quoi oui il y a certains hommes qui sont égoïstes محيدين ils sont égoïstes ils veulent le beurre et l'argent du beurre يحبوا كو نساهم مثلا يديروا شغل تاع الدار يقوموا بدراري جو سي با ديجا هادي لو فات ديجا لا فام اللي مسكينه ما تخدمش بور موا الترافاي 24 ساعه ل 24 ساعه مع تربيه تاع دراري مع الشغل تاع الدار مع تو سكي سون ماشي صعب داكور يحبوا هادشي ويحبوا انهم النساء تاعهم يكونوا طول طوم ساكن سوريانت يضحكوا لهم يكونوا شابات يكونوا شوفوا وقتاش حتكون عندها مسكينه الوقت هاد المراه هاديه اذا نتايا ما تعاونهاش نو محيدين جو سي ديزولي شي جنازه مي سي لا هادي حقيقه جو سي ديزولي هاد لا فام هادي سوبر ما راهيش هكا ماكش راح دير سوبر وومن هادي سوبر وومن مسكينه نو شو ديزولي كي ما تعاونش ما جا لي طاش ميناجير تسمح في روحها ماشي على لي طاش ميناجير على التربيه على كلش كي يكون ان كوبل ما عندهمش دراري اون فا دير دومي مال شويه وي بوتيت ما عندهاش اون في بوتيت ما مسكينه بيان سور ما عندهاش اون في ما تخرجش ما ديرش ما تحوش ما تشوف صح ويحب مرتو تكون مادام هي شغل وهكذاك والله العظيم غير انايا نتحي خلينا هاد المتاهه تاع يحب مرتو علاش انا نعرف كذا الفون تو جوستومون شغل تاع الدار وتلقاهم مام يخدموا سورغانيز ويربوا اكسيتيرا وتلقاهم طول طون كوكات ولابسه بيان يعني لابسه بيان عندها نقيات وطلع في روحها سي تري امبورطون محيدين تحس انها شغل راهي امراه راهي شغل زوجه ماشي جايبها شغل روبو سي كلير مي ودير لك الشغل ودير نو مي اوني با شنو هذا علاه انا واحد من الناس شو با داكور مي علاش قلنا لكم في الديبي بلي كاين دي سوجي اللي حنا اون فا تريتي اللي الناس يفيتيوهم سي فري الناس يفيتيوهم باسكو انا صرات لي شحال من خطره نكون نريح مع صحابي ولا نقصرو سي نورمال اون فا بارلي دو سا كي في هاد السوجي الناس كاع ايفيتي والناس كاع لا بلوبار تقول له وانت كيفاش اسكو انا نهضروا اسكو تعاون المدام اسكو كومون في زوج تخدموا كيفاش ديروا كاين ناس يكذب عليك مالغري يخرط عليك ماشي يعاونها يقول لك ما يعاونهاش ما يخاف مني وانايا اذا كنت ما على بالي جمون فو نقولها واذا كنت نقدر نكذب عليه اسكو جو علاش كنا سي دي سوجي انا جامي كذبت انا نقول نعاون الزام راجلي نحي لي هذاك الكيغدو يا اخو يتنحاو كاع نحي لي لي دونك سيد باردون حركتك معليش شنيني يعني نشم في الريحه تاعنا سيد يكذب علاش يكذب باسكو يخاف من لا رياكسيون تاعك يخاف من لا رياكسيون تاعك هو بور لوي صادير كي يعاون مرته طيح نقص من الرجوله تاعو حوجيان الله يبارك تبارك الله عليك كاين ناس يخموا هكا تبان لك شغل نقصت منها غادي يقولها لك ولا غادي يديرها تما نقصت منها عفسه ما نقصت من الرجوله تاعه وكاين اللي يحشم وبعد كاين شبهات كاين يقول لك تما مغلوب مرته وكيفاش مرتي فوالا فايس وتقول لي انا فهمتها صح هذه بغيت نشك فيك انا كي تقولي لي واجب نولي كيما ولا بالك بها ماشي على واجب انا كي تولي واجب وفرض تكون مع خلينا نهضر نو راني كملت في هذه النقطه كي تكون مع هكا مع صحابك دي زامي تو vous abordez peut-être rarement هذا السوجي مي كون vous l'abordez par exemple est-ce que تقول تعاون ما قلتها لك شحال من خطره نكون نعاون مرتي مي جو مون نعاونها ابخي تقول عليا واش تحب ما جو مون انا نعاونها مرتي كيما تعاون يماك تعاون مرتك تعاون جوا داكور نقص انكور فوا باش يخليني نهضر دونك وي هادو ما الفئه اللي جوستومون اللي ما يحبوش ولا ما يحبوش يقولوا بلي فوالا يعاونوا نساهم ولا يديروا الواجب تاعهم كزوج في
في المنزل ويديروا الشغل نورمال ويسيقوا ويعاونوا يبدلوا لاكوش للبيبي اذا كان عندهم ان بيبي اكسيتيرا، ولا يطيبوا بارفا يا بوكو دوم يطيبوا لي ميور اللي يعني اللي يعرفوا يطيبوا سي دي زوم، ça c'est prouvé hein. c'est connu c'est prouvé. donc هادو انا au contraire انا pour moi الزوج الراجل باش يبين بلي صح راجل وذرقاز كي نقارنو كنيس قبايليف راجل ماشي راتيجي هو اللي صح يدير الواجب تاعو كزوج، يعاون مرتو حنا باسكو في لونغاج تاعنا راحت في هذيك تاع يعاون، يدير الواجب تاعو كزوج ويخدم الشغل. دوكا ما تهبليناش دوكا خرجي انا واجب نكتبوها في ويخدم الشغل نورمال ماشي باسكو خلاص يعاونها حيدين ماشي باسكو مرتو قاتلو ولا هكذا شغل هذه يحس روحو بالمسؤوليه تاع الزوج، مسؤوليه كالزوج يدخل الدار يشوف مرتو مسكينه راهي عيانه اوتوماتيكمون جو سي با يشوف جو سي با انايا يولي يرفد وليدو ما باليش با الا سي كوميم باش يخفف عليها سي هاد العبء هدايا تاع لا جورني كوميم سي ان فاردو سبحان الله سي ان فاردو صح بيان سور حيدين حنا مسلمين سي صح بيان سور حنا مسلمين والاسلام الدين تاعنا نقتديو به بزاف صوالح، ما كاش واحد احسن من خلق الله، يعني احسن من خلق الله هو الرسول عليه الصلاه والسلام، ما كاش احسن من الرسول عليه الصلاه والسلام. الرسول عليه الصلاه والسلام اللي لازم علينا كامل حنا نقتديو به سورتو الرجال وما جا بون بيان سور الصفات تاعو تو الموند كاع لازم نقتديو به، ولكن كراجل الرجال لازم يقتديو به هو كراجل. سقساو عائشه رضي الله عنها ولات الرجال خلاص الرسول لازم سيد الخلق نقتديو به جميعا وي كراجل كراجل في البيت في المنزل تاعو كراجل نقتديو به فازي قدوه حسنه الله يوسع كراجل. دونك سقساو عائشه رضي الله عنها قالها كيفاش كان زوج من زوج عليه الصلاه والسلام كيفاش كان في البيت، كيفاش كان يتعامل في البيت. الوغ السيده عائشه قالت باللي الرسول عليه الصلاه والسلام كان في مهنه اهله، صافو دير كان يخدم الاهل تاعو، كان يدير الشغل، كان يخيط، كان يفزي. دونك ما فهمت انا كيفاش احسن خلق الله اللي هو الرسول محمد عليه الصلاه والسلام كان يدير الواجب تاعو كزوج، كيفاش حنايا شغل نتوما تجيكم طايحه، كيفاش انت كراجل تجيك طايحه. الوغ السلام عليكم. سمحوا لنا على هذا الانقطاع باسكو بيبي شو كان يبكي وجبناه، هذا ما كان يبكي وجبناها ولا كان راقد على كل حال. donc on pouvait pas faire autrement. معليش donc voilà. revenons à nos moutons اللي ما على بالناش وين كنا. نسينا. المهم يا يتنحاو كاع يا شو كي تتلفلك دير في بالك بلي تنحاو كاع. لا لي زوم اللي ما يديروش الواجب تاعهم في المنزل مع نساهم تنحاو كاع. au fait l'idée en général c'est que ما تقدرش تقيس كاع الرجال ماشي كيف دونك كاع الرجال ماشي كيف وماشي كاع الناس يخمموا كيف مي كاين بوتيت كاين طبقتين، كاين رجال اللي سون سوبل tu vois ils sont souples يركب الموجة يفهم تسمى الفكرة تدخلو بالخف كيما نقولوا سهل يستوعب بالخف فاهم. وكاين اللي شويه متعصب، كاين اللي شويه عنده ما على باليش، عنده اموره، عنده اعتقاداته. دونك moi je pense que par rapport لهاد الناس la deuxième tu n'es pas d'accord هاو الكورنو. la deuxième catégorie moi je pense que لازم نروحوا معاهم بالعقل. c'est une culture لا جايه لا بدات déjà le fait que كاين رجال عم يعاونوا نساهم c'est déjà ça fait plaisir. دونك سي ان فاغ اللي راهي جايه بالعقل، لازم نسعفوها بالعقل. ما لازمش يكون عندنا ناس كيما الزوجه الكريمه اللي تقول لك سي واجب وسي ان دوفوار. مام حيدين انت تقول ماشي واجب، انا نقول واجب سي بون، ما نقعدوش غير فيها باسكو مع هاد الفئه ما راحيش توصلوا شو كي تولي في واجب في كذا مع الفئه ما راحيش توصلوا. بصح هي في الحقيقه واجب. جو سوي ديزولي حنا في العقليه الجزائريه اللي كيما كنا فيها اسنا خلينا نهضر مع الاول خلينا نهضر
مع الاول كنا نقولوا باللي شغل السبه ترجع للبكري باسكو المراه ما كانش تشجع وليدها، باسكو تو سامبلومون في المجتمع تاعنا، باسكو في العقليات تاعنا عيب الراجل يعاون مرته، باسكو تو سامبلومون المراه هي اللي لازم دير الشغل ولازم لازم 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 لازم. هاد العقليات هذه اللي انا بور موا هي اللي خلات اليوم الحال اللي رانا فيه. الراجل بور لوي المراه هي اللي لازم دير كلش، وهو لازم يخرج برا يدير يخدم اكسيتيرا نانا. والمراه المسكينه تخدم او ميم طون دير الواجب تاعها في الدار. وهاد المراه هذه واش روبو كاين بزاف نساء مساكن يخدموا كيما الراجل، ومن بعد في الاخر مسيو يجي قاسمي معايا الواي، قاسمي معايا شنو لي كورس، قاسمي ايبا دراهمها يقعدوا ليها هي، باسكو نون سولمون ما يعاونهاش ميم با في الشغل، ويزيد يحب يديرها دراهمها. با وي جو سوي ديزولي تبردينا دوك خرجنا مع ما تبردي والو، باسكو حاجه تجيب خطها، حاجه تجيب دوك خطها. لازمنا افوكا ولازمنا دستور، باسكو لو كان كل واحد كان يعرف باللي الواجب تاعو واش لازم يدير، ما يكونوش هاد المشاكل، يكونوا مشاكل في ليكوب كاع كاين مشاكل. حنا عندنا مشاكل في ليكوب تاعنا. تما انت من هذيك اونفا كي تشجعي في الناس اللي يقولوا الفكره تاع سما نتقاسموا كلش، نتقاسموا الشغل ثاني، نتقاسموا كلش، نتقاسموا الشغل. الولد هذاك ولا هذيك الطفله ما جابتوش وحدها، مع جابتو مع راجلها، كيف راهو مسؤول على هذاك الراجل، ماشي من بعد غدوه مسكينه غير هي اللي تربيه فيه ودير اذا كش ما تعود هو ما يروحش يحوس بايزون برا واش يدير هذاك الولد، ولا ومن بعد كي تعود المراه هي اللي ماشي مليحه. نو بهاد ليطا تاعك هدايا، هاد الاندفاع وهاد لا ريفولوشن، مش خاطر ندير دي فيريتي. نو لاسما باري ابري واش كاين في الواقع سي اوت شوز. جو سي toi tu parles du حنا on parle de tout le monde, d'accord. مدينا دو كاتيجوري، قلنا وحده سوق وحده شويه ما تقدر تفهم بالعقل تقدر تفهم tu vois بالعقل نقدروا نفهموا هاد الناس وهاد الرجال اللي راهم ضد هاد الفكره، ولا ما حبش يدخلون في راسهم ولا ما طالعوش. هي احسن مثال اللي فوقك وفوقي فوق الجميع هو انه سيد الخلق رسول صلى الله عليه وسلم كان يساعد زوجاته في الشغل تاع البيت. داكور، هذا هو احسن مثال. ابخي بور فير باسي لو ميساج لازم بالعقل، وما ندخلوهاش من هنا نستنتج ان هذا الشيء ما ندخلوهاش في واجب وحق وكذا ومنا ومن هذه اذا قعدنا نهضروا كيما هكذا وقعدنا ندوزو كاع ونديروا حزب ونأسوا حزب ونحسبوا اسمو سا سيغايا. هذه سي اون نوفيل كولتور، نبغوا ولا نكرهوا جديده، ميم سي شغل elle existe depuis notre prophète que le salut soit sur lui صلى الله عليه وسلم tu vois. مي هي جايه بالعقل كاين دي جون ما يعاونوا نساهم، كاين رجال كاين بالعقل. فوالا ولو تاع الموضوع ولو بوت تاع الموضوع تاعنا تاع اليوم سي كو باش نقول لكم انا مون ماري ماد بوكو، ماد براتيكمون في كل شيء، التربيه تاع دراري، يعاوني في الشغل تاع الدار، كي لقاني ديبوردي، كي كنت مريضه باغ اكزومبل، كي دخلت المستشفى جافي اون بتيت موناس ما كوميم سي تري امبورطون كي تحس باللي راجلك يقوم بك، باسكو انا جاب لي ربي المراه كي يكون راجلها مريض، ولا سورتو في المرض المراه مسكينه والله ما تشتكي، سورتو في المرض كي تكون مريضه وما تلقاش شكون يجيب لها اللقمه، وتكون سي تري باك سي بور موا سي شغل ليميت هذيك يا لا بروف اللي يقدر تاع الصح، هذيك يا لا بروف يبروفي لها بلي تاع الصح يحبها، ماشي باسكو يجيب لها شي لها الذهب يبروفي لها بلي يحبها، داخله في الانسانيه. تما اذا كنت تما صعروك يابس حطبه ما تحبني، داخله في الانسانيه اكسيتيرا. دونك احنا المغزى تاعنا تاع اليوم سي كو العقليات تبدل شويه. لازم انت يا سيد الرجل الجزائري تعرف باللي اذا عاونت مرتك راهو حاجه كبيره، راك درت حاجه بزاف باش تعاون مرتك، درت الواجب تاعك. خليني نقول العاون، انا نقول واجب، درت الواجب تاعك كزوج، اي حاجه كبيره او كونترير نضحي لك نباليش حاجه فريمون حاجه عظيمه يا قلبي. انجاز عظيم تاع الصح وكونترير، ماشي تنقص من الرجوله تاعك. هذا واش حبيت نقول، ماشي تنقص من الرجوله تاعك. المراه هذه ما راهيش ان غوبو، سي محيدي سي ماشي قلت لك سي با سا، ماشي معناتها توعاو شويه، الرجال يتوعاو شويه، فوالا لازم يتوعاو بالعقل، لازم يكسروا على السوجي هذا. انا كي معك في قهوه اذا تعاون مرتك قولي انا عاون مرتي، ما كاش مشكل. فوالا ولازم يتوعاو. كاين ناس
لازم يتوعوا معليش بالعقل برك. انا فوالا عنصر من سورتو الحراك، انا نعاون مرتي في الشغل. ما تتنحاش هدايا نو مي ايكوت، دي كي كيما هو تعاون ما مرتك، يتنحاش. لا كومام كي تعاون مرتك في الشغل والله كي تعاون يماك، اي بي سي با يماك ولا مرتك ولا ما راهيش شغل، ما راهيش حاجه عيب ولا ما راهيش عيب، ما راهيش مزيه، ما راهيش باسكو راك ديرو مادام راك تنقص على مرتك لي تاج ميناجير والعفايس هذوما، بوتيت راك تخلي لها وقت كثر تجوزو مع ولادك، تشوفا تجوزو تعطي الحنانه لوليدك اذا يلي صغير، اذا بيبي اذا نوريسون اذا بزوان دو حنانه، تسمى راك شايف راك تهوي عليها، راك تعاون سي دارك مشروعك بيتك صوالحك، تشوفا مادامك تعاون مرتك دارك نقيه دارك كذا. اي بي فوالا. وما نساوش باللي كاين نساء ما يعاونوش رجالهم في الشغل. اتونسيون لا بروشين فوا هذا هو دابا انت في السوجي، بالك بلي كاين نساء غير الرجال اللي يديروا الشغل وهما ما يعاونوهمش، نساء هذا هو يديروا السوجي. كلش. وكاين نساء اوسي باسكو هي تخدم وهو يخدم، دونك يوقعوا فيها مشاكل، تشوفها تشكي بزاف وتقول لك ما قدرتش وما لحقتش. سورتو كي تكون تخدم تاع اس تشوفا كي تكون تخدم تاني صعيب شي، مي كومام لازم ديري دي زيفور، عندك الويكاند عندك، ما تخليش دارك كومام تاني تكتوكا. دونك هذه هضره واحده اخرى. دونك فوالا اليد في اليد اش كاع نعاونو نسانا نديرو حزب وليد في اليد باش هكذاك جوستومون ينقصوا المشاكل في الكوبل الجيريان. حنا جوستومون البوت تاعنا، حنا عندنا مشاكل في الكوبل تاعنا ما حيدير بيان سور كوتيديانمون دبزه ودمايا غوابك ويضربنا ويضربني او الكيردون. بون مي طولنا شويه. حنايا جوستومون باش ما نطولوش اكثر من هذا الشيء، حنا المغزى تاعنا ان شاء الله الرجال يتوعاو اكثر ويعاونوا ويديروا الواجب تاعهم في البيت مع الزوجات تاعهم، والمراه ان شاء الله دائما تكون شيبه وحادقه، ما تنسايش روحك. انا هذا هو لو كونسيبت. بون ما تنسايش روحك، كوني دائما توقفي على روحك، سي تري ديفيسيل. و فوالا وربي يهدي ما خلق. اون تيرمين افيك لي فام تاني لازم تكونوا سوبل داكور، بالعقل سيك شغل براتيني تيدير خطره كاس خطره مغيرفه خطره راك شايف دقا يسي داتر سوبل، وهذه تاع واجب خلينا منها اون باس اوت شوز. دونك ان شاء الله كنا خفاف عليكم، سامحونا لي كابسول اللي بور لو مومون ما عندهمش ان تيتر مازال، اوني اونتر فوالا. دونك هي وهو وهي ولا كوبل ديزاد ولا يتنحاو كاع. اذا عجبتكم بيان سور هاد لا فيديو، هاد الطله يعني صافي كوميم 3 ما طليناش عليهم 3 حنا توحشناكم بزاف. اذا عجبتكم هاد الطله هاديه، وكاين بزاف ناس جوستومون اللي كتبوا لنا بزاف في لي ريزو سوسيو باش نعاود نولينا طريقه زعما سامبل وخفيفه وشابه وظريفه. ان شاء الله نكونوا عجبناكم. دونك اذا عجبناكم بيان سور خلونا دي كومونتير وديروا جيم على لا سيطيه. وانا ما نعرفش ندير هذيك تاع واش يقولوا écoutez, si c'est intéressant, vous n'avez qu'à nous encourager. C'est très هكذا. important. Et voilà. Et si vous avez des sujets, vous n'avez qu'à nous proposer des nous les sujets. proposer. Voilà. Et ورانا هنا. اوكي وما تنساوش يتنحاو كاع. نحبكم نبغيكم وعاونوا نساكم وديروا الواجب تاعكم. باي باي.